السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير. اليوم غادي ندوي على سويفي دي ترافو طلبا لواحد المتتبعة من الجيري. مرحبا بالناس ديال الجيري، صافي فريمون بليزير يكون عندي متتبعين من دول المغرب العربي، ولا سيما الدول الشقيقة بحال الجيري. مرحبا بكم encore une fois. alors نبداو بالنسبة للسويفي دي ترافو. كيف ما كتعرفوا كاينين بزاف ديال لي زانترفونون شانتيي، كاين البي او تي اللي هو لو بيرو ديتود تكنيك، لو بيرو دو كونترول، لونتربريز، لاركيتكت. الوغ اليوم غادي نتكلموا فقط على السويفي دي ترافو اللي تيقوم به لو بيرو ديتود تكنيك. داكوغ، تتبع الاشغال هي واحد المهمة تيقوم بها مكتب الدراسات التقنية، بما أنه هو اللي تيخدم لي بلان دو كوفراج اي لي بلان دو فيراياج. فهو اللي تيدير سويفي باش يتحقق من لا كونفورميتي دي ترافو. داكشي دونك خاص داكشي اللي تيكون في لي بلان هو اللي تيكون في الشانتيي. الوغ شنو هما الحوايج اللي خصنا نردو ليهم البال ملي نكونوا نديرو سويفي دي ترافو؟ ريسبسيون دو فيراياج. الى عندك لا ريسبسيون ديال لي بوطو بيان لي سيميل، تدي معاك لي بلان دو فيراياج ولا كتطلبهم من شيف شانتي، و لونتربريز ديجا كتعلمك باش تجي دير لا ريسبسيون نهار قبل، كتصيفط لك ايميل ولا كتعيط لك في التليفون باش تجي دير لا ريسبسيون. الوغ من بين الاشياء اللي خصك تاخذها بعين الاعتبار في لا ريسبسيون ديال الفيراياج هو هادشي اللي غادي نذكر دابا. اول حاجه كتطلب من شيف شانتي يجيب لك البي في د لابوغاتوار، لا ريسبسيون دي فون دو في، واش عطاتهم لابوغاتوار لوتوريزاسيون يكوليو البيطون دو بروبروتي. ومن بعد كتبداو الكونترول ديالكم، كتشوفوا لونغوباج واش خلاو ديك 5 سنتيمتر دو لونغوباج ولا لا. يعني خصهم يخليو 2 سنتيمتر ودمي دو شاك كوتي دونغوباج. غالبا كتكون 5 سنتيمتر مي با توجور. هذه النقطه الثانيه كتشوف ديامتر دو فيراياج. مثلا عندي في البلان بوطو بي 1 في الفونداسيون فيه 4 البرات ديال 14 وجوج البرات ديال 16. كنتاكد من ليبيسور واش هو هذاك ولا لا. من بعد كنتاكدوا من لو نومبر دي زارماتور لونجيتودينال اللي هما لي بار اللي تيكونوا طوال، et les armatures transversales. Les armatures transversales هما les cadres, les étriers et les épingles. D'accord? Et vous vérifiez aussi l'espacement بيناتهم واش احترموها ولا لا. من بعد تنشوفوا لو ريكوفرمون على حساب لي بلان ديالكم، مي غالبا تبدا لونغور دو ريكوفرمون من 60 حتى ل 75 فوا لو ديامتر. كنشوفوا اوسي لي فيل دو ليزون، كنقولوا ليهم فيل دو ليزون او بيان فيل دو ليغاتور. الوغ هما دوك العقدات كنشوفوا واش لي بار معقودين مزيان ولا لا. وكنتحققوا اوسي من لا لونغور دي زاتونت. لي زاتونت هو داك الحديد اللي تيبقى خارج باش نقدروا نربطوه مع حديد اخر. alors كنديروا لي زاتونت سي pour assurer la continuité de ferraillage. وبالنسبه لي زارماتور doivent être propres. الحديد خاصو يكون نقي et de très bonne qualité. ونقطه اخرى اللي هي مهمه، كنشوفوا لا كاليتي دو كوفراج. الكوفراج خاصو يكون دو تري بون كاليتي. وبالنسبه للكوفراج اللي غنستعملوا ان كوفراج اون بوا افيك دي مادريي. هادوك لي مادريي ما خاصش يكون بيناتهم دي فيد باش ما يخرجش لنا البيطون. و اوسي كنشوفوا لو نومبر دي كال دو بيطون، واش لو نومبر سيفيزون او با. وحاجه اخرى لا سيرفاس دو بيطون دو بروبروتي اللي ليها غادي نحطوا الفيراياج ديالنا دوا اتر بروبر، ما يكونوش فيها دي زامبورتي ني دي ديشي. الوغ فاش كنكمل الكونترول ديالي كنكتب ان بي في، ان بروسي فيربال، تنكتب فيه لي رومارك ديالي
كنقول واش لونتربريز احترمت البلان دو فيراياج ولا لا. الا احترمته كنعطيها لوتوريزاسيون باش تكولي البيطون، وإلا ما احترمتوش كنطلب منها تعاود الاشغال طبقا داكشي اللي كاين في البلان والملاحظات اللي عطيتها. دونك هذا هو سويفي دي طرافو ريسبسيون دو فيراياج. الا بغيتوني ندير لكم فيديو كيفاش تكتبوا ان بي في بروسي فيربال ريسبسيون دو فيراياج قولوها ليا في لي كومونتير، ونتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو، ونشوفكم في الفيديو الجاي. à très bientôt.